ملي كتكوني كديري سبور كدوزي كتسالي كتفيقي لغد ليه ناشطه بلين دينيرجي واخا كيكون فيك لي كورباتور ولكن كتكوني اكسيتي كتكوني بلين دينيرجي كيعطيك واحد لا موتيفاسيون كتحسي براسك جديده كتكوني بحال ايبانوي ما كيوليش عندك داك لو ستريس دوفون اون سيتوياسيون حيت بقوه لي كومبيتيسيون وداكشي او ديبي كنتي كتستريسي بور اون كومبيتيسيون ما كتوليش دابا كتستريسي كيولي كلشي كيجيك عادي كتولي توفي فاس على سيتوياسيون كتولي هكا كتواجهي اي حاجه جاتك بسم الله وانا جو سوي كلكان اللي ما كنخافش هذا سان جو سي با سي ان ديفو ولا اون كاليتي مالك برداع بطله المغرب في القفز الطولي واليوم غادي نقول لكم كي درت لها بديت سبور الاج دو 4 سنين ونص بديت بجيمناستيك و سيتي غراس ا ما مير هي اللي دخلتني في سبور كنت سوبر اكتيف بزاف وداكشي من موراها اكتشفت لاتليتيزم العاب القوى سي توت اون فامي elle m'a accueilli à bras ouverts كما كنقولوا حيت لاتليتيزم سي ان اوتر موند جيمناستيك عاونتني بزاف في لاتليتيزم من ناحيه لا سوبليس ولا كورديناسيون deux fois championne du Maroc sans longueur minime cadette coupe du trône هي ديتها deux fois championne du Maroc deux fois في البيتش فلاكس مع الرجا سوفتاج 90 متر اون فوا بيتش ران انا الاختصاص ديالي القفز الطولي ودابا بوغ انستون كندير القفز الثلاثي حمسني حيت انا كيعجبوني لي ديفيكولتي جيم بيان مي سورباسي اي حاجه كتكون صعيبه كيعجبني نديرها كاين 3 فامي في الاتليتيزم كاين لي لونسي كاين لي سو كاين لي كورس انا فضلت ندير لي سو حيت لقيت راسي في داك الدومين حيت في الاول في الاتليتيزم كتجربي كلشي وكتشوفي فاش كترتاحي فاش توي ادابتي انا بويسكو جيتي جيمناست كانت عندي ديجا لا سوبليس وديك لا كورديناسيون اللي كنت خديت من لا جيمناستيك دوكو ما لقيتش كاع صعوبات بزاف ودرت سولونغور ديجا تا هو غير سبور دو لوازير ليفيرتيسمون هذا حتى لقيت راسي جيتي فريمون بون في سون لونغور وكملت وليت كندير دي كومبيتيسيون جيتي دو فوا شامبيون دو ماروك اون سون لونغور ديت لا كوب دو ترون اوسي فوالا بقيت كنكمل في هذا الدومين و اون باراليل بيان سور كانت القرايه ديالي لا هادشي غلط حيت سبور سي ان مود دو في انا براسي كنت كنقرا وكنخدم حيت ان سيغتان اج وليت انديبوندونت بيسكو كنت كنلقى دي ديفيكولتي نيت مع الدار وداكشي ما كانوش باغيني ندير سبور دومين ديالي كانوا كيقولوا لي لا سان دومين ما فيهش فلوس ما فيهش هذا ما غادي توصلي به لوالو انا بغيت نبين لهم بان سبور لا راه شي حاجه في المغرب راه ممكن يوصل حيت سبور سي ان دومين تري فاغ ولكن ملي كتعرف انت الاتجاه اللي غادي تاخذ ما كتقدرش تلف وانا جي في دو سبور ما في مي زيتود و مون طرافاي اوسي هذا بحد ذاته سي اون بروف بان عمر كتكون القرايه حاجز السبور ما كاينش شي حد غادي يغريتي حيت دار سبور حيت سبور كيزيد بك لقدام كيفتح لك بزاف ديال الابواب لا ماجوريتي ديال لي زاتليت ما كيقراوش سورتو الاتليتيزم كيديروا سبور وما كيقراوش ما عندهمش شي حاجه اللي غادي تغطي عليهم الا ما ربحتيش في شي كومبيتيسيون ما عندك ما دير الا تبليسيتي غادي تجلس في الدار باغ كونطخ دوطخ بيرسون الا تبليسا ولا ما ربحوش في كومبيتيسيون عندهم قرايتهم ابار هادشي باش زوين دير سبور وتقرا اون ميم طون حيت القرايه هي كلشي وانا جي في دو سبور مون مي زيتود حيت لو سبور ما انتريغي دون ما في حياتي كامله وانا كندير سبور و جو فولي اون سافوار بلوس لانستيتو غواير elle m'a permis d'avoir une autre vue على سبور خصو يشوف بعد لو سبور اللي بغا يدير يشوف راسو واش كومبيتون في داك لو سبور il peut s'évaluer à travers le coach اللي غادي يكون بيان سور معاه والفرقه حتى هي غادي تشوف اون فوا الفرقه غادي تشوف بان داك لاتليت راه عنده ان سيغتان بوتونسيال راه عنده واحد المؤهلات بيان سور غادي ياخذوه يقولوا له انت اجي هذا وعلاش ما ديرش لي كومبيتيسيون علاش هذا اصلا راه كيكونوا دي تيست ديال لا ديتون كاين تيست ديال في او 2 ماكس كاين تيست ديال كوبر خصك ضروري تكون عندك اون بون كونديسيون فيزيك يكون عندك السوفل مزيان كل سبور وشنو كيتطلب منك دونك خص ضروري يكون عندك واحد المؤهلات وواحد لي كاباسيتي وسورتو مورال كلشي في المورال تكون ديتيرميني الا ما كنتيش ديتيرميني وباغي توصل عمرك غادي توصل
كاينين دي كومبيتيسيون قلت لك دي زوبن كيلعب فيهم كلشي تقريبا. تو نا با بيزون دافوار اون ليسونس تعطيها لو جوج هذا، كيتلعب فري. كدار باغ اكزومبل بحال قلتي كومبيتيسيون غوبيراج ديال لي كومبيتونس اللي ممكن الواحد يبان فيهم. بوغ لاتليتيزم هاد لك الكا ديال لاتليتيزم كيداروا في المغرب كامل وكيتلونساو في لو سيت ديال الفيدراسيون frma.ma. كاين سان سيت اوفيسيال كيتلاح فيهم البروغرام ديتايي ديال لا كومبيتيسيون. كيكون بيان سور رئيس ديال الفيدراسيون رويال ماروكان داتليتيزم وكيكونوا دوك لي ممبر ديال لو بيرو ديال الفيدراسيون وديال الفراقي. كيجيو عندك شي واحد كيقول لك واش بغيتي تولي مع ان كلوب، واش انت مع ان كلوب، واش بغيت تكون معايا، راه هذا راه وقتاش كنترينيو. الفرقه كتدعمك معنويا وماديا، حيت الفرقه هي اللي ال تو بيرمي تمشي لي كومبيتيسيون، كتعطيك البلاصه فين تدرب، كتعطيك فين تسكن، كتوفر لك مدرب، حيت المدرب هو اللي مهم. المكانه ديال المدرب في اي سبور مكانه مهمه بزاف. كيعطيك لا موتيفاسيون، كيعطيك لي بروغرام دونترينمون. المدرب كيولي في المكانه ديال الامبير، كيكون دي فور المدرب كيكون قرب لاتليت اكثر من لي بارون ديالو بالخطرات، حيت لاتليت il se confie à son entraîneur اكثر ما il se confie à ses parents. ملي كتكون في اون سيونس دونترينمون اللي كتكون انتونس ولا هذا هو اللي كيعطيك ديك الموتيفاسيون. خبرك ملي كتدخلي الفيدراسيون رويال، ملي كيوفروا لك هما الماكله والشراب وداكشي، كيبقاو يديروا لك تيست دو دوباج سوربريز كل مره كيكونوا. علاش الناس كيدوباو؟ ديك لا بريسيون تفرض لونترينور كيبغيك توصلي، ودوك لو سور اونترينمون سورتو. درت تيست اونتي دوباج في لا كوب دو ترون، كنت تكلاسيت بروميير وكانوا بحال شكوا في لو ريزولطا ديالي ولا هذا، دخلوني داروا لي ان تيست. كلشي ممكن يدير لو سبور دو 4 ans à 99 ans. اي واحد ممكن يبدا في اي اج. عمر لاج كيكون حاجز باش تبدا السبور. سا ديبون دو شاك ديسيبلين. بحال الجيمناستيك باغ اكزومبل خصك تبدا في ان اج ان بو تكون صغيور مازال هذا على ود لا سوبليس كيعاونك بزاف. ولكن في الاتليتيزم لا، الاتليتيزم سي اوتر شوز. الاتليتيزم ممكن تبدا في اي وقيته، سي اون فامي كي تاكاي، فهمتي؟ واخا ما عرفتش كيفاش تكون التاكاي. باش تدخل المعهد منير الرشيد خص يكون عندك ان بون بالماريس، حيت باش تدخل المعهد منير الرشيد خصك تدفع عليهم لاتيستاسيون ديال الفيدراسيون رويال ماروكان ديال الفرقه اللي ديال السبور اللي كدير، اتيستاسيون دو بيرفورمانس، ستادير كو تو ايتي شامبيون في هادي ولا درتي هادي، زعما المهم تو ان تيتر. و بيان سور قرايه ريزولطا ديال الباك ديالك كتدفع لهم بيان سور بالباك. باش تدخل المعهد منير الرشيد tu passes par 5 étapes. الاولى كتمشي تدفع الدوسي ديالك، يزاناليز طون دوسي. الا تقبلتي كيعيطوا لك الكونكور، كدوز الكونكور براتيك هو الاول، موراها كدوز ليكري، ياخذوا عاوتاني لي ميور في ليكري، عاوتاني كتبقى ليطاب الاخرانيه هي لوغال. كتكون اون ديسيرتاسيون اون فرونسي اللي عندها علاقه مع السبور. لونفون اي لو سبور اي لا سوسيتي، لو سبور اي لي بليسور، لو دوباج، لو سبور اي ليكونومي. ممكن يتحط لك اي سوجي، وحتى في لوغال لا ميم شوز. كنا كنشوفوا السبور غير في براتيك، كتمشي كديري لي كومبيتيسيون كتربحي وصافي. دابا لا، كتعرف كلشي على السبور، بسيكولوجي، بسيكوموتريسيتي، لا فيزيولوجي، لا ميكروبيولوجي، وحتى لابروش جوريديك ايكونوميك و سوسيال ديال السبور. كنقراو حنايا على السبور، على كاع لي سبور، اون اناليز تري ديتايي من كيفاش بدا داك لو سبور حتى لدابا، حتى لي ديرني شونجمون اللي كيداروا. بحال في لي جوز اولمبيك دخلوا الهيب هوب كوم سبور اولمبيك في لي جوز اولمبيك.